وبعد سنة كاملة من شرائي للشقة ليا، أحمد سألني: الفلوس فين؟ ساعتها قلبي دق جامد، وجات اللحظة اللي كنت خايفة منها. قلتله بكل هدوء وثبات: جبت بيهم شقة ليا والولاد. صوته اتغير 180 درجة، بقى كله غضب وتهديد: هطلقك لو مللتيش ملكيتها ليا. هنا بقى أماني القديمة اللي كانت بتصبر وبتسكت ماتت. رد فعل غير متوقع طلع مني: مش هنقلها، أنا عايشة بيك مش من وراك، دي حقي وحق ولادي. ومن ساعتها أحمد اتغير معايا تماما، بقى بيعاملني وحش، كلامه كله تهديد، كل مكالمة بينا بتتحول لخناقة. وفي مرة قال لي بالحرف: مش هطلقك إلا لما ترجعي الشقة، دي قصاد دي، يعني بيساومني. ساعتها قلتله الجملة طلعت من أعماق قلبي: خلاص، ضلك ولا ضل حيطة. دلوقتي أنا في حيرة وقلبي بيتقطع. أنا حاسة إني عملت الصح عشان أحمي نفسي وولادي، بس كلامه وتصرفاته مخليني أشك في نفسي. يا ترى أنا صح إني حميت نفسي وعيالي، ولا أنا غلطانة؟ انتوا رأيكم إيه؟ شاركونا تجاربكم في التعليقات، وما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة عشان تشوفوا كل القصص اللي بتهمكم وتشاركوا رأيكم.